بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جبت لكم صينية البطاطا بالدجاج، بصراحة كثير رهيبة. خلينا نشوف الطريقة. اليوم عندي 5 حبات بطاطا سلقتها بمية وحطيت عليها معلقة ملح وخليتها لحتى تستوي. في هذه الأثناء بدي أعمل الحشوة. حطيت معلقة كبيرة سمنة أو زبدة زي ما بدكم، بس طعم السمنة أو الزبدة بتطلع الطعم كثير طيب. هون حطيت بصل مفرومة ناعم وبلشت أقلي فيها حتى تصفر. ضلتني أحرك فيها بهذا الشكل. لما اصفرت البصلة راح أنزل بالدجاج. هاي عندي أنا صدر دجاج مقطع مكعبات، صدر دجاج كبير قطعته مربع مكعبات، وحطيته على البصل. حطيت ملعقة صغيرة فلفل وملعقة صغيرة ملح، وحطيت ملعقة صغيرة قرفة، وحركتهم كلياتهم مع بعض. بعدين نزلت بالجزرة المبشورة. بعدين لما ذبلت الجزرة شوي وضعت الفلفل الألوان. فيكم ما تحطوا الفلفل الألوان، يعني عادي ما فيها إشي. وهون حطيت ملعقة كبيرة صويا صوص، إذا توفر عندكم حطوه، إذا ما توفر عادي. يعني أنا دايما بعملها باللحمة أو بالدجاج بدون إضافات الخضار، بس أنا عندي إضافة الخضار كثير عن جد طيبة. هون بعد ما نزلت البطاطا هرستها بالهراسة. بعدين وضعت عليها تقريبا 3 معالق من الزبدة. قسمت هيك، هي راح تذوب من حرارة البطاطا. وبعدين وضعت عليها ملعقة صغيرة فلفل أسود وملحتها، هاي فقط تتبيلة البطاطا، وحركتهم الكل مع بعض بهذا الشكل. الزبدة راح تعطي طعم البطاطا كثير طيبة. هون دهنت صينية بورسلان بالزبدة، وبعدين نزلت بنص كمية البطاطا المهروسة مع الزبدة ومع الملح والفلفل الأسود، ونزلتها بهذا الشكل. مديتها بالصينية، وهلأ راح أضع الحشوة. هون أضفنا الحشوة بهذه الطريقة، بعدين ضغطت عليها بهذا الشكل. هلأ فيكم تحطوا بعد الحشوة فيكم تحطوا جبنة قشقوان وجبنة موزاريلا خليط منهن وجبنة الشدر وتحطوها بالفرن. أنا اليوم بدي أعمل طريقة ثانية، وهي حطيت النصف الباقي من البطاطا بهذا الشكل. هي شوية بدها يعني تظبيط. وبعدين مديتها بهذا الشكل، وبعدين بلشت أنزل بالجبنة الشدر على الصينية ووضعتها بالفرن. يعني انتم فيكم ما تحطوا طبقة البطاطا، فيكم تحطوا بس طبقة البطاطا والحشوة، بعدين جبنة ونحطوها بالفرن، برضو بتطلع كثير طيبة. هون حطيتها بالفرن، وبعد الفرن طلعت بهذا الشكل. هاي عند خروجها من الفرن طلعتها، بصراحة كانت ريحتها كثير طيبة وطعمها كثير جدا لذيذ. هون أنا كنت حابة آكل منها شوي، عن جد طلعت شهية جدا، وبتمنى إن طريقتي عجبتكم. فيكم تسووها حكيت لكم باللحمة عادي، وممكن تسووها بالدجاج المتوفر عندكم، وفيكم تسووها كمان بالخضار بدون لحمة أو دجاج للفيجيتيريان. وصحتين وعافية، وبلقاكم بوصفة جديدة.